tempo. When there is no switch the tempo. I got right, I got. Yo guys, مرحبا بكم في فيديو جديد، نهار جديد. today غادي نجيو عند يوسف هو منين كيخدم البيزنس ديالو من هذا الكراج، وان شاء الله غادي نديروا له الانبوكسين، غتشوفوا كيفاش بدا البيزنس ديالو من والو ودابا الحمد لله غادي جود. المهم تشوفوا كلشي. جيت مع احمد ماي برو جايز اند ان شاء الله احمد عاوتاني جايين فيديوهات اخرين معاه. المهم خلينا دابا غادي ندخلوا عند يوسف، غنتلاقاو يوسف وغادي نشوفوا ستوري ديالو كيفاش بدا من زيرو ودابا غتشوفوا فين واصل. اوكي يوسف I'm here bro. خرجوا قبل ما ندير لهم انبوكسين لهذا الشيء، قبل ما نبين لهم كل شيء. مرحبا بكم في الكراج ديالي، الكراج ديال ميغاتي تبارك الله. شوفوا من الكراج كاين هنا موراه شحال من حاجه غتشوفوها ان شاء الله في الفيديو. قول لهم شنو كاين هنايا. بلاتي بعدا تفكرت شنو هو؟ اوه مان، هذا سي لو بواتي ديالنا في ميغاتي، ولكن هذا البواتي راه ماشي خاوي، راه من بعد غادي نحلوه مع موسى. واش كتسناني؟ بلاتي خشي في الطوموبيل ومن بعد اون غوبر. ثانك يو الصاد. ثانك يو. المهم الاخر الفيديو غادي نشوفوا شنو كاين تما. اوكي ستي تون. سو با يوسف، قول لي اكزاكتلي كيفاش بديتي وهمتى بديتي ميراتي باكس. الوغ با مصعب غادي نقول لك. المهم نعاود لك شويه الكونتكست ديال المسار ديالي باش يكون واحد باش نيتي فهموا ستوري كامل. اكزاكتومون شويه التناسق ما بين الماضي والحاضر والمستقبل باش تفهموني علاش الغايه، علاش درت انا هذا الشيء. انايا تخرجت في 2010 من مدرسه المهندسين، جي مون ديبلوم في الانفورماتيك في لانسياس. من بعد دوزت 3 سنين في المجال العملي. ما نكذبش عليك، النهار الاول ما عجبنيش الحال، ما حسيتش براسي في بلاصتي، وما حسيتش بان الفرص اللي كانت متاحه ليا واحد الفرص اللي كتعطيني ديك القدره نعبر على ذاتي بديك الطريقه اللي انا حاسس براسي قاد عليها. دونك كنت دائما فرستري، ما كانش عاجبني الحال، كنحس بواحد واحد اللحظات صعيبه في حياتي فريمون. ما نكذبش عليك مصعب، في 2010 في 2010 في اكتوبر باقي عاقل، كنت خارج من ديك الشركه اللي كنت خدام فيها ديك الساعات، خارج بدي بونسي نيجاتيف، يعني واحد دماغي كانوا فيه دي شوز بحال هاد الحياه علاش عايش هاد الحياه. والله عشت الازمه، حيت قبل كنت طموح، كنت انا ديما طموح، ولكن قبل كنت كننجح في حياتي في الدراسيه، قرايه كنت كنقرا مزيان. تخرجت مالوغوزمون هذاك لو كادر اللي تلاحيت فيه ما عجبنيش كاع في مره. اوكي اي دونك شنو، دونك بديت كنفكر خصني ندير شي حاجه اخرى في حياتي، الخدمه ماشي هي اللي خاصاني. من ديك الساعه ديك الفكره غادو وكتنضج. دونك في 2011 بديت الخدمه، مشيت لبلاصه اخرى، نفس المشكل كيتعاود. دونك فيت داك المشكل دائما كان كيتعاود، كيتحب لك ان الا بدلتي غادي تكون سولوشن اخرى، ولكن دونك اون فيت سي سا اون فيت. هذا هو المشكل اللي وقع. يعني الحل ما كانش نبدل البلاصه اللي انا خدام فيها، الحل كان هو نبدل الطريقه كنفكر بها. اي شنو وقع جات داكشي من عند الله سبحان الله العظيم. في 2013 كنت لاعب ماتش الكره مع صحابي وتهرست في رجليا. فاش هرست في رجليا جلست في الدار واحد 2 سيمين 2 اسابيع، وكنت جالس كنتفرج في اليوتيوب، ما عندي ما يدار، كندور تيدكس هنا كنقلب على الموتيفاسيون على الانسبيراسيون، وكنطيح ديك الساعات في واحد لي فيديو ديال لي مات ديال الرياضيات وديال الفيزيك في الانترنت، مشروحين بواحد الطريقه زوينه، يعني كيبان لك بحال قلتي ستيلو انتراكتيف مع ليكرون. وديك الساعه سي كوا سي 2012 زعما 2013 قلت في راسي والله بغيت ندير هادشي، قلت في راسي هادشي الا درتو غادي نديرو مزيان، حيت كنبغي الماط وكنبغي نشرح، وعندي داك الميول البيداغوجي يعني في الدراسه يعني. دونك شنو وقع، مشيت لدرب غلف، قلبت على الماتيريال اللي كنصايب لك لي فيديو، بديت كنصايب لي فيديو. واحد الوقيته لقيت راسي كنبارطاجي لي فيديو في يوتيوب، الناس كيعطوني الاراء ديالهم، الوالده صحابي هادشي زوين عندك يا يوسف، ولكن خصك تبدل الصوت خايب. ديك الساعات كنت كنصور الصوت كنسجلو بالايفون، حيت ما كانش عندي الميكرو، واي ميكرو كناخذو كنسمع داك الصداع، ما كنحس براسي باقي بعيد، ولكن لا جو با ابوندوني، غادي
تقاتل يعني واخا ما كانش عندهم الماتيريال هو هذاك بديتي سي صح. اوكي دونك بديت ودازت الايام لقيت راسي في 2013 لونسي السيت ويب ديال كيزاكو اول مشروع ديالي يس وفي جونفي ربحنا ماروك ويب اووردز اوكي جونفي 2014 ستارت اب ويب لاني. ديك الساعات كان واحد الانجاز كبير. علاش؟ باسكو فاش جوست افون ما نربح هذا اللقب كنت خرجت من الخدمه صافي ديسيديت بانني ما نبقاش خدام عند شي واحد اخر غادي نزعم غادي نتلاح. القضيه خصني نقولها لك مصعب كيبان لك باتمان بزاف وقيله في البيرو ديالي بجاه يعني بجاه هنا في الديسكتوب حتى هذه ما عرفتش علاش هذه ديال الدباغ ما فهمتش شنو هي الدباغ. انا خويا الدباغ هذه انا جايك ليها نحطوها هنا باش نتفكروها. فهمني هادشي اللي لاحظ الدباغ وباتمان بزاف. انا جايك باتمان بداو باتمان اها في الفيلم تاعو دارك نايت اييه واحد الفيلم اللي كنت عاقل كان باين واحد الفيلن في الكوميكس ديال باتمان هذاك خونا يدير واحد الكمامه على ليبوك ونير خونا كنحس بكورونا جايه شوف هذا باين بحال قلتي الجوكر كاين باغو كاين باين هو من اصعب لي ميشون اللي كاين في ديك دي سي كوميكس. باتمان باين هرس ظهر باتمان وباتمان تلاح في واحد الحفره في افغانستان علاش حيت هي فيها راس الغول هو داك الاكبر فيلم كاين في باتمان. الوغ تلاح تماك في ديك الحفره وكان خصو يخرج من ديك الحفره باتمان بروس وين كان كيتفرج في التلفازه كيبان ليه غوطام واكله الدق هو مسكين ما قادر يدير والو. دونك باتمان كان باغي ينقز من ديك الحفره وباش تنقز من ديك الحفره كاين واحد المسافه طويله جينيرالمون شنو غادي يدير الواحد قبل ما ينقز غادي يربط راسو بحبل. دونك باتمان ربط راسو بحبل ونقز فاش نقز ما نجحش في التنقيزه تاعو دونك طاح الارض الحبل صوفاه. دونك شنو وقع دوى معاه واحد لو ساج قال ليه شحال هادي واحد الوليد صغيور كان نقز من هذيك الحفره ولكن ما دارش الحبل. باتمان فاش دور في دماغه قال في راسو سي فري باسكو كوم تو نار با الشو عندك اما لا في اما لا مور كاين واحد الانرجي كبيره تدفعك سي لادرينالين. دابا حسيتي بها دابا حسيتي بها واش دويت معاك كتطلع معاك بحال هكذاك هذيك الانرجي وكتدفعك فاش نقز نجح. انا من ديك الساعات امنت بداك البرانسيب من ديك الساعات عارف بان الا ما زعمتيش والله لا طفرتيه بالله حيدت الحبل دونك خرجت من الخدمه. وفي الاول كان واحد السيتواسيون جديده زعما لي بارون مولفين صحابي تا هما مستغربين اول واحد في لونطوراج ديالي كامل اللي كيتلاح. دونك الحمد لله ربي يسر في المشروع الاول ديالي قلت في راسي غادي ندخل على واحد لو دومين اللي المغرب معروف به وعندنا واحد السمعه كبيره فيه وبيان سور الدومين شنو هو ماروكينغي صناعه تقليديه ماروكينغي جاي ماروك انغي هو فنون ديال صناعه الجلديه. قلت في راسي اوكي المغرب فيه هذا لو بوتونسييل هذا ديال لو كوير وديال الارتيزانا. دونك علاش ما داك لينوفاسيون والاحلام المسطين تاعي ما نديرهمش ان دومين كلاسيك. اي سي كوم سا كو في 2017 شي بارتي فوار مشيت شفت واحد الدري كنعرفو خدام في المعهد العالي للصناعه التقليديه عبد الاله. داك السيد الله يعمرها دار يعني جلست معاه شرحت ليه بانني بغيت نطلع واحد لو ساك بور اون نيش. يعني انا شنو اكتسبت في كيزاكو اكتسبت تو سكي ديجيتال ماركتينغ يعني ماشي بالطريقه ديال الاي كوميرس بالطريقه ديال الاس اي او بالطريقه ديال لوبتيميزاسيون ديال السي تي اي فهمت بطرق مختلفه كوميونيتي مانجمنت بصفه عامه الانترنت وليت كنفهم انترنت بيزنس كومون سا فونكسيون اي او ميم طون طلعت ان دومين كلاسيك. دونك بغيت نجمع ما بين المفاهيم اللي اكتسبتها في ستارت اب تكنولوجيك مع ان دومين كلاسيك. اي سي بور سا كو قررت في الاول نبدا بون نيش ديال صحاب لي مارك تو سامبلومون. اي سي كوم سا كو طلعت لو بروميير بروتوتيب ديال لي ساك ديالي سي ان ساك بور ماك سميتو زيب كيز. يعني واحد كديك الساعات قلت في راسي غادي ندير واحد لو ساك مينيماليست زيب بحال وين زيب وين غا زيب كيز هي حقيبه. دونك زيب كيز كنت كنقول ليس از مور بحال ستيل ابل كنت كنقول لها زيب از مور ما زعمتش في راسي. المهم سيتي كوم سا كو بديت في الاول الدومين ديال لا ماروكينري ودزت واحد كيلكو موا ابري جي في واحد فيديو في هذا الكراج نيت قدمت فيها المنتوجات اللي كنت خرجتها اونتر طون وتمشاو بحال البغرير الصراحه حيت عاودت واحد ليستوار فري واحد ليستوار حقيقيه اللي الناس ايدونتيفياو فيها وكان واحد المهمه زوينه في هاد العلامه التجاريه اللي كنت صيبت ماشي زيب كيس سميتها الدا باغ. انا جايك انا جاي فهمتي غادي تتابع لونشينمون اوكي. دونك الدا باغ اخويا بعنا تقريبا بعت راسي واحد 100 صاك في شهرين سيتي واحد تري بون ديبار. من بعد تلاقيت مع واحد السيد اللي كان صاحبي ديك الساعه بقيت كندوي اليوم اتفقنا على اساس نخدموا اونصومبل نتكلم تو سكي ماركتينغ وداكشي الكوميرسيال
هو يشد التدبير كامل للشركه ويشد الجوده يعني كاليتي الماناجمنت البروسيسز وشي كامل. هو سان انجينيور دا مهندس معلوماتي. اوكي دونك ديك الساعات كنا قررنا بان الكفاءات ديالنا فيها واحد لا كومبليمونطاريتي يعني كنكملوا بعضياتنا انا يس يس. دونك مبدئيا كانت فكره زوينه ديال لاسوسياسيون بيناتنا. كتشوفها وين كنت كنشوفها وين حتى هو كيشوفها وين. اوكي المشكل اللي وقع لي ديك الساعات هو ان السي اللي كان خدام معايا كان مركز بزاف على الجوده لدرجه ان ما كانش مسوق كاع في المبيعات. انا كنضرني القضيه باسكو في الاول كنت بادي بغيت نفاليدي المارشي ديالي بلي فونت عندي سوفيزامون دو كاش جو بو انفيستير ديك الساعات في البرودكت ديفلوبمنت ونطلع منتوجات اونكور ميو. هو من الاول كان باغي يطلع لا كاليتي ديال لي برودوي والقضيه خلقت لي مشكل باسكو ما بقيتش عندي واحد السلطه في الشركه باسكو انا لو بوين فور كان عندي هو لي فونت بحال قلتي اون بوتيت بديك الرجل اللي كيلعب بها الكره مزيان. دونك واحد الوقيته بقى داك السيد بوحدو هو اللي عنده ديك لاكلي ديال الشركه يعني كان هو عنده لانفستيسمون لي موين فينونسي ما كانوش عندي. دونك كنت تابعو وماشي مشكل كنقول فراسي نصبر ماشي مشكل حيت عارف بان الصبر مهم ولكن ما تنساوش هو الصبر كتضبر. دونك شنو وقع ليا داز 7 شهور مع السيد طلعنا لا كاليتي بزاف مشينا للبنان للبي بي سي ارابيك قدمنا المنتوج ديالنا والمسائل في التلفازه. كنا كنبريباريو كراود فوندين كامبين في كيك ستارتر. صيفطنا واحد الفيديو واعره صراحه ما كرهتش نوري لك من بعد مصعب اون بو شو تصور عليا سي ديسان انيمي كيعاود ديستوار ديال الداباك شناهي واو ماشي جو بونس كو تو لا فيديو 3 دي ديال انيقا ياك je l'ai montré لك مره شتا en fait انا في الماركتينغ il faut investir de l'argent لا investir beaucoup d'argent حتى البرودكت كواليتي غادي تشوفها من بعد ان شاء الله في الاخر الفيديو راه من الباك الاولى حتى الاخر راه كتبين انك انفستيتي بزاف برودكت ديفلوبمنت سي سا دايوغ غنوريك الباك الاولى وري لي الفيرست باك ديال الدا باك هذا كنا صايبناه في 2017 سي ان ساك اللي مصايب بجلد مغربي مصايب من طرف صناع تقليديين مغاربه. كنا ديك الساعات العلامه التجاريه الاولى ديالنا كنا كنقولوا في راسنا غادي نصايبوا واحد لو ساك اللي مولفين المغاربه كيصايبوه ولكن ادابتي لو بوزوان مودرن يعني لافونتاج ديالو هي فيه بلاصه البيسي فيه بلاصه السوارات فيه بلاصه التليفون فيه با مال دو كومبارتيمون داكشي بسيط. علاش باسكو كانت اول تجربه تاعي ولكن واخا كان بسيط كان فيه واحد العمل زعما يدوي يعني كنحترموا الخدمه ديال الناس اللي هما اللي بناو السمعه ديال المغرب في الصناعه التقليديه هذوك هما الصناع التقليديين لي زارتيزون. عطيناهم واحد المنصه فاش يعبروا على الخدمه ديالهم مي او ميم طون سيتي سورتو ليستوار ديالي اللي كانت كتجر عباد الله باش يشريو لو ساك حيت من الاول قررت نقرب الناس الكواليس تاع العلامه التجاريه. كيفاش قربتهم لهم كنصوروا الورك شوب فاش لي زارتيزون خدامين مهمه بزاف هذه في لي براند كنشوف انا من ناحيه حيت كان اناليزي لي براند تقريبا يوميا كنشوف باللي اغلبيه البراندز ما كيعطيوش اهميه للستوري تيلين. كيفاش انت يعني شنو اللي يفيقك للستوري تيلين في البراند ديالك؟ انا بالنسبه لي شنو هي البراند شنو المفهوم ديال البراند بعدا قبل ما ندوي على مفهوم البراند هذا هو الصاك الاول اللي كنا صايبنا من بعد نوريكم ان شاء الله ذا نيكست. اوكي سي جون تدوي على البلان ديال ستوري كيفاش الوغ سي سامبل اون فيت. انا من دائما واحد الفرد اللي كيبغي يعبر كيبغي يتواصل مع الناس وفاش كنتواصل مع الناس كنخلق معاهم واحد لا كونيكسيون. يعني شنو هي براند شنو معنى تاع براند باللغه الانجليزيه هي السمعه. براندين هي السمعه هي ريبيوتيشن. دونك السمعه تاعك كيف تكتسبها انت كشخص بالثقه اللي كيبلاصيو فيك الناس. علاش الناس غيديروا فيك الثقه بلي زاكسيون ديالك بلي زاكت ديالك شنو كدير. دونك انا من دائما كنستعمل فيسبوك بزاف كنبارطاجي فيه زعما صغيره وكبيره. واحد لقيت مع كيزاكو اول شركه ديالي وهادشي كامل لاحظت بان الناس كيديروا فيا الثقه. علاش من بعد فاش فهمت بان لا كومونيكاسيون ديالي كندير شي حاجه تربويه كنعاون المغرب في التعليم الرقمي كنبان في لي ميديا كنبان ان جون مكافح مقاتل. دونك الناس كيعجبهم هاد ليستوار هادي اتاشاو ليك فاش كيتاتاشاو ليك انت اوتوماتيكمون كيتاتاشاو للشركه ديالك. واحد المره باقي عاقل كنت في واحد الفتره في حياتي الناس ديما كيطاغيوني في لي بوبليكاسيون زعما اشاك فوا كيليا اي ليرنينغ يوسف غالم دونك ديك الساعات كتفهم بان سي امبورطون دو بارطاجي الصغيره والكبيره في الشركه ديالك باش الناس يعرفوا الشركه تاعك شنو هي. الشركه ماشي منتوج العام اللي فات في الدابا كان عندي منتوج باش عندي شركه منتوج بلوس سيت ويب على ليميت كدير الاي كوميرس غادي يكون عندي سيرفيس كليون
Elle connecte service client, donc les gens, les services après-vente, le closing des leads, deals, وشي كامل. وغادي يكون عندك لا جيستيون ديال الستوك، وغادي يكون عندك لا ليميت فوالا زعما الشيء اللي كاين اون جينيرال زعما ابري على حسب لا فيزيون لا ماتوريتي دو لونتربريز تقدر تدخل لو سيستيم دانفورماسيون، تقدر تدخل لو كونترول كاليتي، تقدر تدخل الفاينانس لوديت كونترول جيستيون. دونك اون فيت ا ليبوك انايا كان عندي غير منتوج في الداباك. المنتوج ما كافيش باسكو المنتوج شنو هو المنتوج فينالمون؟ المنتوج فيه غير واحد الغايه عمليه. يعني انا كنقول لك مقص تقطع الورقه تنقول لك صاك كتحط فيه وراقك ولا البيسي تاعك. المنتوج فينالمون الا كنتي باغي منتوج غادي دائما غادي تمشي في واحد لا لوجيك ديال البرايس. شنو المنتوج اللي كيقضي لي الغرض تاعو ما يلاه يكون غالي. باغ كونط كون تو اون ريبوتاسيون تخيل معايا اون بيرسون اللي باتمان tout simplement. Batman, it's a brand. Yes. Batman, it's a brand. وعلاش البراند عندها السكسي كامل؟ حيت Batman représente une personne qui aide le monde, qui sauve le monde, qui donne de l'espoir à Gotham, mais qui donne de l'espoir à l'humanité كاملة. Et donc كاين واحد لا كورس، كاين واحد لا ميسيون، واحد الفاليوز، واحد البرينسيبلز. دونك en fait براند شناهي؟ براند راه هي بحال قلتي اون بيرسون عندها واحد السمعة، عندها واحد الإيمان قوي في شي حاجة كتحطها في البراند. يعني البراند ديالك فاش بغيت تبنيها تقول شنو هما المبادئ، شنو هما الاخلاق ديالها، شنو هي الغايه ديالها، شنو هو القلب ديالها، شنو هو الروح ديالها، شنو هو العقل ديالها. كتولي دي بيرسون مورال بحال البنادم ولكن سو فورم ابستريت. ما بقاش بنادم. متفق معك. هذه البراند. انا دابيتود جو في لي شوز كنت كنديرهم بطريقه تلقائيه. علاش؟ حيت دائما انا صريح واونيت وتلقائي، يعني ما فيهش الغميق. ولكن كيفاش وقع السويتش ما بين الدباغ اللي ما كانت براند هكا ودابا تبارك الله كنشوف لايك البارح فاش قريت دابا نوريكم باكاجين كي داير لايك قريت المسج ديال البراند داكشي كيفاش وقع السويتش ما بين الدباغ والبراند دابا. الوغ جو تيكسبليك في الداباغ وقع بيني وبين داك الشريك تاعي مشكل في جوان ديال 2019 وكنت باغي نتفارق معاه باسكو ما نكذبش عليك صبرت بزاف. ديك الساعات كنت داير الثقه في داك السيد والسيد الله يعمر دار. ما غاديش نعايرو زعما ولا شي حاجه جامي د لافي. لا فوت ماشي ديالو، ماشي ديالي انا وياه. ما عرفناش كيفاش نجيريو العلاقه ديالنا. دائما الواحد خصو هو يكون ريسبونسابل. انا كنت هو ريسبونسابل الداباك. نقدر ما نجح حتى في الاول، نقدر ما نقدرش خرجت عليه لا فوت ديالي انا. خاصني لا ريسبونسابيلتي. الوغ شنو وقع؟ ما كناش مفاهمين. هو كان بزاف في الانفستيسمون ولا هو البوس ديالي واحد الوقيته فهمتي. وانا انا جو بو با جينيرالمون سي موا اصلا خرجتي من الخدمه على قبل هذا الشيء زعما هو شنو كل ما كنتش انا كون ما زعمش يعني بصفه عامه انا كناخذ لو ريسك انا لو ليدر. والقضيه سمحت فيها نسبيا في ديك الشركه وفينالمون ما تفاهمناش وتفارقنا. دازت فريمون من اصعب الفترات في حياتي وزعما واحد الفتره كنحس براسي بقى فيا الحال بزاف حيت كنت عاقد بزاف ديال الامال على الداباك والناس كانوا ديما عاقدين الامل فيا حتى عارفين غادي نمشي بعيد في ديك المغامره وتيبقى فيا الحال فاش كنتلاقى مع الناس كيسولوني فين واصل وكنحس براسي ماشي انا اللي عندي الفولون في ديك الشركه كنحس واحد اخر على الفولون كنحس براسي فريمون تيبقى فيا الحال بزاف. واحد الوقيته قلت في راسي عندك رجل فيها كونسير قطع ديك الرجل سمعت في الدابا مؤخر لكن دازت عندي اصعب بيريود في حياتي سيتي جوان 2019 دوز شهرين ديك الساعات لي سول بيرسون اللي كنشوف هما مالين الدار وهما لي فغي زامي اللي عندي يعني عندي غير جوج الناس صحابي ديال بصح كريم وايوب اللي عارفين راسهم كاين امامه تقدر نزيدها ما بقاش فيها الحال كنحمد بريف ما بون كاين شي سبعه اوكي سا مارش نو مي سيريوزمون جو مي سوي كونتونتي على فريمون دي زامي بروش مشيت لمراكش باقي عاقل كنا طلعنا في واحد لوطيل غادي سون بلو وبقيت جالس مع ايوب كندوي معاه كنقول له ايوب راه ما عرفتش شنو غادي ندير دابا عندي دي زيدي جو بونس جو بو ريبروندر بشويه غير بالاي كوميرس بازيك نصايب دي بتي واليت كاستوميزي غير باش نجمع شويه ديال لو شيفر دافير ومن بعد جو بو عاوتاني ديسيدي بشي حاجه امبيسيوز اون ميم طون بقينا كندوي وكنحاولوا نلقاو واحد شويه ديال لوبورتونيتي في هادشي اللي عندي دابا باسكو ديك الساعات دماغي شبعان نيجاتيفيتي ما كيبانش ليا البوتونسيال كامل حيت كنت واكل الدقه بزاف وفقدت الثقه شويه في راسي فهمت لا فهمت شي شامبيون ديالنا كيربح طاحه وتشوه صافي مابقاش دونك شنو وقع ليا قلت لايوب ايكوت ايوب اون فا اسيي دو بروسيدي دو مانيير سمارت انا اش كندير كيزاكو اوكي اش كندير عاوتاني الابا اوكي غنجمعهم بجوج غادي ندير الشركه ديال لا ماروكين غير اللي كدير اي ليرنينغ علاش اي ليرنينغ باش نحتفظوا على الميرات المغربي هي بس من ميراتي
بالاي ليرنينغ دي فيديو القرايه ديال الصناعه التقليديه اللي كنفورمي بهم شكون اليتامى لي زافريكان سوبساهاريان الناس اللي جايين من الحبس لي بوبولاسيون كارسيرال باش دير لا ريانتيغراسيون سوسيال ديالهم وكتخدمهم معاك في زاتولي تاعك. وهاد الفكره بوحدها بلا ما نقول لك غادي نصايب شي حاجه خياليه غير كو هاد الفكره بالغايه الاجتماعيه تاعها شحناتني ورجعت فيه واحد ليسبوار وبديت عاوتاني جي ريبري. عرفتي كومون جي ريبري؟ جافي بلو دارجون ديك الساعات بلو دارجون والو بح. كان عندي غير ان بتي صالير في كازا كنت كنعطيه لراسي باسكو في كازا كنت ديما كنفضل الفلوس يمشيو للشركه اكثر من يمشيو لي انا باش عند الوالده. قلت الوالده راه ما بغيتش نمشي عند البراني نمشي عندك انتيا غادي تسلفيني فليسات وغادي نبدا واحد المشروع هو المشروع. دخلت معايا الوالده في الشركه دابا انا الوالده انا وياها في الشركه دونك هي عطاتني ديك الشحنه الاوليه باش جو ريبرون. من ديك الساعات اول حاجه درت شنو هي اخويا مصعب؟ اول حاجه على الاطلاق ما ضيعش الوقت اللي جاي ما ضيعش الوقت. كنت وصلت بحال دابا لواحد النيفو زوين بزاف ديال لي صاك ولكن ديك الساعه جافي با لي مويان فينونسيي بزاف قلت فراسي غادي نبدا نصايب دي صاك جداد عاوتاني واخا نبدا بدي صاك جديد واخا نبدا بدي صاك خايبين. وبديت بهذا الصاك الاول الخايب عاوتاني بديت هنا فين كيوقع بزاف بديت عاوتاني صورت عاوتاني خدمه مع لي زارتيزون بارطاجيت مع عباد الله في هادشي في لي ستوري. كنت موعد كنت مجروح ودرتها كوميم ودرتها كوميم ودرتها والناس شجعوني. داك التشجيع ديال الناس خلاني ندير الصاك اخر عاوتاني مورا هذا انا الثاني غادي نجي دقه دقه واحد بواحد غتفرج في البروغريسيون. الثاني صغيت هو لاحظ معايا الفرق ما بين الاول والثاني. ها هو الثاني شوف الاول كي كان داير شوف الثاني كي داير تبارك الله. ومن بعد دزت الثالث انا نوريه لك دابا فهمني عاوتاني الصاك الثالث تبارك الله. بديت كنرجع عاوتاني راه وريني الاول بديت كنرجع من النص عاوتاني. شوفوا البروغريسيون كي دارت الاول الثاني ها هو الثالث ومن بعد دزت الرابع ها هو الرابع انيق بيزنس. ومن بعد تبارك الله واه غنجبد لك الباكاجينغ ديالك دابا جبد اشا قبل ما تجبدو يوسف غادي نوري هذا حتى هو وريهم غادي نوري بلاتي جبدو اش هكا انا شفت لي هذا كلشي ديالكم مرحبا بكم. شوف انا نوريهم هذا هو الاول هذا هو لونسيت دابا وريني داك الاخر. اني جاي الو الله بسم الله. بغيتك مصعب تحلو نتايا ضروري جيتك تحلو غادي نخليوك تعيش هاد الاكسبيريونس. خويا اول زعما اول ريمارك باكج واعر زعما الكواليتي ديال الباكج اسمي دي موروكو واو كلشي 100% في المغرب تبارك الله. انا بقيت نشوفها في هذاك الاول البدايه راه كتجي في شكال انا عارف المدام تاعك كتبغي الحمر دونك قررت هاد الصاك نعطي لك صاك فيمينا انيقه بيزنس بلس للمدام ديالك ان شاء الله. كان يو ايماجين من هاد الكواليتي لهاد الكواليتي يعني كون ما بداش كنت كتقول لي يوسف خصني ضروري نبدا بيرفكت وهادي ما كنتيش توصل اكزاكتومون ولكن دابا راه كواليتي ها نتوما كتشوفوها بلا ما نحتاج ندوي. اورايت ثانك يو با يوسف يور ويلكم برو. صراحه تبارك الله عليك الصاد بارك الله فيك مصعب تبارك الله عليك الصاد. انا كنغتنم هذه الفرصه هذه باش نواعد الجمهور ديالك والمغاربه كاملين بصفه عامه لان دائما ميراتي ان شاء الله غادي تكون واحد البراند اللي دائما كتصدم المغاربه في لو بون سونس. هذا هو لوبجيكتيف ديالنا باسكو كنقولوا بان في المغرب عندنا كلشي عندنا شي حوايج كبار اللي هما الصناعه التقليديه وعندنا الادمغه بزاف تبارك الله. سي بور سا لانفورماتيك كاينه وكاين دي جون كي سون تري كومبيتون ولكن المشكل ديال بزاف الناس ما كيبغيش يبدا ما اي دونت نو ذاتس ا بروبليم فهمتيني. نقول لك علاش المشكل هو ان الايمان ضعيف اكزاكتلي نيشان. والايمان اول حاجه خص الواحد يعرف راسو شكون خص واحد الخدمه بينك وبين راسك تعرف راسك شكون انت علاش انت يا عايش واش هاد النمط الحياه انت باغيه ما باغيش وشنو باغي بعدا ماشي ما باغيش وما عرف شنو باغي. اغلبيه الاشخاص عندهم بيرسونال بروبلمز قبل ما يكون عندهم بيزنس بروبلمز. سي سا انا جو دي ان تروك تري سامبل شي بوندون واحد العام ونص تقريبا دابا انا عمري ما كنت في سيتواسيون فينونسيير كبيره ولا زعما عادي الحمد لله ولكن فريمون انا قلت لك البارح زعما فهمتي زعما كنت غادي دون لو سونس او جي ان اوبجيكتيف غادي ناكل الدق انا عارفه ولكن غادي نوصل لوبجيكتيف ديالي ان شاء الله. اليوم ماشي وصلت ليه فتو لوبجيكتيف ما كانش فينونسي لوبجيكتيف كان نبني براند
البراند الحمد لله اليوم في العالم كامل الناس كيتصلوا بينا، في العالم كامل تنقول. بنيت واحد لا كوميونيتي في اللينكد ان، حيت انا لي بروميي كليون تاعي سي دي بروفيسيونيل هاي ليفل، شركات كبار والمسائل في المغرب برا المغرب، والناس كانوا من النهار الاول باغيين يشريو السيكان. دونك اون فوا تاكدت بان الناس غادي يشريو السيكان وباغينهم تيحمقوهم، بقيت غادي غير في البراندين. لي فونت قلت في راسي لي فونت ماشي مشكل، غادي نتكونسونطر على البراندين، غادي نبني تراكشن كبيره في السوق، وان فوا ان شاء الله غادي نقرروا نبداو نبيعوا، غادي نبريباريو البروسيسز المانجمنت وهادشي كامل، باسكو حنا في اللوكجري، حنا في واحد الهاي اند ماركت. يعني الناس كيتاتونداو شي حاجه واعره، حاجه واعره ماشي هو الصاك واعر بوحدو، سيرفيس كليون رابيد، الهضره بارفيت، سيت ويب بارفي، كلشي خصو يكون بارفي. هادشي حيت كاين لاشين دو فالور كامله من اول نقطه حتى لاخر نقطه، خصو يكون متجانس داكشي، ماشي انا عجبتيني البرودوي تاعك في الاخر ما حملش اكسبيرونس كليون. لا، اي طون كون اي با بري ما بغيناش نبداو هادشي، بقينا كنقولوا للناس رونديفو لو 25 جونفي، ديك الساعات يبداو لي ليفريزون. دايوغ عندنا الباساج ديال دوزيام ان شاء الله نهار الثلاث ان شاء الله، اون ساتون واحد لو بيك ديال لي فونت ان شاء الله. ان شاء الله. وي دابا انا والتيم ديالي هاد الساعه الحرب القتال والحراقيه هذا فين. هادشي واعر با يوسف صراحه، تبارك الله عليك. زعما انا اول مره نعرف هاد القصات كامل اللي كتقول لي دابا، و ات فيلز جريت الصاد كتشوف من هنا من هذه لهذه، راه واحد شونجمون كبير. دابا مثلا هذا البرايس ديالو اتس ا هاي تيكت برودكت، يعني شنو قول لي الاسباب علاش مثلا هذا طالع له الثمن ولا يعني ستوري بيهايند. بيان سور. الوغ الماركتينغ ça dépend de plusieurs aspects. Ça dépend. اول حاجه بعدا avant de parler marketing on parle شنو هي الكومباني ديالك، شنو هي الميسيون، شنو هي الغايه ديالها، شنو باغا دير هاد الكومباني هادي. دابور كون تو هاد لا كومباني هادي عندها واحد الفيجن، واحد الميشن، واحد الفاليوز. الا ركزتي عليهم مزيان في لا كومونيكاسيون تاعك وفي لي زاكسيون ديالك، يعني يوميا خدام على الفاليوز، خدام على الميسيون. الناس ما كيشريوش ديك الساعات غير صاك، كيشريو لا كونتريبيوسيون لهاد لا ميسيون اللي هي ان ميور موند، ان ميور ماروك دابور. بارفي يعني برودكت اللي كيهم اكثر هو البروميس ديك الميسيون ديال سي سا. ولا بروميس كل ما كان طالع البرودوي تاعو خصو يكون طالع واعر بزاف. انا نقول لك انا بغيت ايراد اعتبار صناعه خير المغرب، غادي انفيستي في لا كاليتي، ماشي غادي نبدا نتشاطر انايا نقص لي 10 دراهم. وداكشي اللي تشوفوا بعينك دابا كما كتشوفونا راه من بعد ان شاء الله غتشوفوا اللعبات كاملين، غتشوفوا البرودكت راه شفتوهم ديجا، شفتوا ان البرودكت ديفلوبمنت كتشوفوا بعينك. ذاتس سو جريت مان. تبارك الله عليك با يوسف. ان شاء الله غنديروا فيديوهات اخرين كثر وكثر، وكانت عندكم شي حاجه بارت 2 بغيتوها مع يوسف tell me في الكومنتس ان شاء الله، وغتكون واحد بارت 2. تبارك الله عليك. شفنا كلشي في هذا ستوري، شفنا كيفاش واحد طاح وعاود ناض، حيت ماشي اولويز انا اللي كنحترم اكثر هو الناس اللي طاحوا وعاودوا ناضوا، لان تقدر تطلع عاوتاني بالزار ولا شي حاجه، ولكن باش تطيح وتعاود نوض ريسبكت الصوت. وان شاء الله غتشوفوا فيديوهات اخرين ان شاء الله مع با يوسف. وي غانا دو مور ان شاء الله با يوسف. ان شاء الله. ميرسي مصعب. Cheers guys و باي باي. See you.